مساكم الله بالخير متابعينا الكرام، الله يحييكم من منطقة جنوب عبد الله المبارك، المنطقة المميزة المحبوبة عندنا قسيم الزاوية، ما شاء الله تبارك الرحمن. خلنا نحياكم نوريكم للبيع، وراعيها صامل على البيع، يبي يرجع لمنطقته الأساسية. فنبي بعد الرجال الشراي أساس يخلص إن شاء الله بإذن الله. حياكم. هذه الارتداد يمكن تقريبا 8 زاوية، طبعا القسيمة، هذه القسيمة شيء مرتب. هذا قسم العوائل، هذا قسم الدواوين، هذاك الشارع العام. يمكن لو تشوف حق الهواتف زين، مع عند الارض هذه، عند الارض هذه، هذا على الشارع العام، يعني مدخل ومخرج سهل، مدخل ومخرج، مدخل ومخرج سهل. وهذه القسيمة من برا. هذا الشكل الخارجي. وهذا الحوش. طبعا البيت فيه نواقص بسيطة ومتعاقد معاهم وراح يركب، يعني انت مالك الا شيء راكب. هذه الصالة، طبعا هذه الصالة، هذه المغاسل، دورة المياه. هذه الصالة، هذا موزع، هذا المصعد، صندوق راكب، هذا الدرج، هذا يجي من الحوش، من الباب الخارجي على طول مني. تسكر الباب إذا كان عندك مؤجرين. هذا المطبخ ايش كبره، كبير. هم المخزن كبير. هذه غرفة غسيل شيء. هذا الباب على طول من هناك، من الخلف يجي للمطبخ على طول. هذا الباب زين يعزل بين البيت والديوانية. هذه المغاسل، وهذه جلسة مقلط، وهذا الباب من هنا. هذه الديوانية. هذه الديوانية، وهذا الارتداد من صوب الديوانية، الارتداد من صوب الديوانية. وهذا الدرج، طبعا هذا الدرج، هذا الصالة. طبعا الأرضي خدمات، الأول سكن، والثالث شقتين. هذه غرفة، الغرفة الرئيسية مع حق الكبت كبير، مع دورة المياه. هذا الدرج، هذا موزع، هذه غرفة. ماستر، ثاني غرفة ماستر. وهذه غرفة، ثالث غرفة ماستر، فوق ثلاث غرف ماستر. هذا يدش على الشقة اللي فوق او الدور اللي فوق، هذا حق المؤجرين من هناك الدرج. وهذه صالة، هذه رابع غرفة، رابع غرفة ماستر. خامس غرف ماستر في الدور الأول، الدور الأول خمس غرف ماستر. وهذا الدور حق الإيجار، يعني شقتين تقدر تأجر فيهم إذا تبيهم إيجار، ما تبيهم إيجار. صالة وغرفة، غرفتين، ثلاث غرف، ودورة مياه، مطبخ حق الشقة هذه.